اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريئا نافعا غير ضار. اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريئا نافعا غير ضار. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث واجعل ما أنزلت لنا قوة وبلاغا إلى حين. اللهم إني أسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به، وأعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك، وعافنا قبل ذلك. مطرنا بفضل الله ورحمته. اللهم صيبا نافعا. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته.